السلام عليكم. هادي c'est la première fois اللي نديرو فيديو. ابراهيم صاحبي mon cousin وخويا وهذا خويا. غدوة ان شاء الله départ à 6، رانا رايحين Alger، من Alger بجاية ان شاء الله. عندنا semi-marathon international 21 كيلومتر. صباح الخير l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. Donc début d'aventure. الحمد لله bien arrivé à وهران. Rebonjour. Bon, arrivé à Alger, la gare Ara, le bus تاع ولا نقول ال bus، ال train تاع بجاية على 2:30، راه 2:10، donc باقي 20 minutes on l'attend. رانا le 20 octobre، le jeudi، وجينا اليوم راه الصباح راه 12 قل 10، ورانا في بجاية وجينا récupérer les dossards تاعنا تاع semi-marathon. C'est bon، ال dossard جبدناه، voilà le numéro 1679. زادوا لي un t-shirt، voilà نوري لكم التيشيرت. Ça y est راني excité، غدوه ان شاء الله ça va être chaud. Bon l'équipe، رانا نديرو une petite visite de la ville بجاية تاع بجاية، شابه بزاف عجبتني. Donc غادي ندير لكم une petite vidéo cinématique تاع واحد 30 secondes ولا je sais pas، المهم غادي نديرها لكم باش تشوفوا la beauté تاع cette ville. والله c'est vraiment شابه شابه. يا رب. Le jour J, enfin. رانا excités، ça y est مباقيش بزاف ونبدو، غير واحد نص ساعة ونبدو كاع. On s'échauffe، on s'échauffe، حنا نديرو اللي علينا وباقي على ربي. Allez.